السلام عليكم مشاهدي قناة شهوات المنزلية. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوريكم طريقة تحضير العصير بالمركز اللي كنت وريتكم من قبل، مركز ديال الحامض والبرتقال اللي كنحتفظوا به في المجمد. ملي كنخرجوه كنقدروا نزيدوا عليه اي فواكه عندنا في الدار ونطحنوه. ها هو المركز ديالنا ملي كنخرجوه من المجمد. هنايا عندي شويه د البربه اختياريه، شويه ديال الفريسه حتى هي كنحتفظ بها في المجمد، وشويه ديال البنان. تقدروا تعملوا اي فواكه عندكم ماشي مشكل. كنعملوا المكونات كامله في الخلاط الكهربائي. بالنسبه للمركز اللي كنت وريتكم، ملي كنخليوه يدمج في البواطه في المجمد كنخرجوه ونعاودوا نقطعوه مربعات ونعاودوا نحتفظوا به في المجمد في واحد البلاستيك غذائي او بواطات، باش ملي نجيو نعملوا العصير يجينا الطريقه سهله. غير كتخرج ديك الساعه الطروفه اللي بغيتي، شحال ما عندك القياس ديال العصير كيجي ساهل. بالنسبه للبربه انا عملت جوج حبات ولا ثلاثه على حساب الوليدات الصغار. نتوما كيبقى اختياري، اللي بغى يعملها واللي ما بغاش ماشي مشكل. حنا عارفين الوليدات الصغار ما كياكلوهاش في شلاضه، من الاحسن ديروا لهم واحد الحبه ولا حبتين كاع ما يحسوا بالمذاق ديالها في العصير نهائيا، ما كيجيش المذاق ديالها. صافي عملنا السكر، عملنا الماء. كيف ما شفتوا معايا ديك كولور د البربه طلع دغيا، حيتاش البربه بلديه. كنصحكم تجربوها حيتاش كتنفع الوليدات الصغار بزاف وما كيحسوش بالمذاق ديالها. صافي كنطحنوا العصير مزيان. كيف ما قلت لكم الفواكه حتى هي ماشي مشكل. المركز هو الاساسي. ملي كتخرج المركز كتزيد عليه اي فاكهه عندك، الخوخ، التفاح، برتقال، اي فواكه موجوده في الدار. نحاولوا دائما نكتفيو باللي عندنا ماشي مشكل. صافي ها العصير ديالنا واجد. طريقه سهله جد سهله في التحضير، والعصير كيجي المذاق كيجي ديالو رائع منعش. كيف ما شفتوا معايا كيجي خاطر. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، وكنتمنى تجربوا هاد الطريقه.